ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بما اننا بقى داخلين على رمضان، كل سنة وانتم طيبين. وطبعا ما تحلاش السفرة من غير السمبوسك. تعالوا النهاردة هنعمل سمبوسك بطريقة سهلة قوي وطعمها يجنن، وازاي تطلع معايا مقرمشة وما تشربش زيت. كلها خطوات بسيطة قوي. تعالوا نشوف عملناها ازاي. اول حاجة انا عندي بقى تقريبا حوالي كوبايتين دقيق، عندي معلقة نشا كبيرة ورشة ملح. مكونات بسيطة قوي وما بتاخدش وقت خالص. هبدأ بقى اقلب كل المكونات الجافة دي مع بعض. عندي حوالي ربع كوباية زيت. هبدأ بقى أضيف الزيت ونبدأ بقى نفرك كده، يعني الدقيق مع الزيت لحد ما الدقيق كده يتشرب كل الزيت بتاعي، وتحسوا كأنه عامل زي الرملة المندية كده. الخطوة دي مهمة قوي، هتفرق جدا جدا في عجينة السمبوسة ان تطلع معايا ناجحة. عندي بقى تقريبا حوالي نص كوباية مية. هبدأ بقى أضيف المية بس طبعا بالتدريج، عشان طبعا بتختلف من نوع دقيق على حسب نوع الدقيق اللي احنا مستخدمين. بدأت بقى أضيف المية معايا لحد ما العجينة بدأت تلم معايا كده. ما شاء الله العجينة بدأت تلم معايا. عجينة السمبوسة بتبقى يابسة شوية، ما بتبقاش طرية ولا بتلزق في الإيد. هسيبها بقى ترتاح تقريبا حوالي 10 دقايق قبل ما اشتغل بيها. وهبدأ بقى أقسم العجينة بتاعتي لقطعتين كده عشان تبقى سهلة معايا في ان انا اشتغل بيها. عايزه اقول لكم بثلاث مكونات عملنا العجينه حلوه قوي، بس اهم حاجه الخطوات بتاعت ان احنا لازم نستخدم ميه دافيه للعجينه. هتفرق جدا. ان احنا كمان ما نضيفش الميه كلها مره واحده، لكميه المقدار الميه مره واحده. عشان طبعا بتختلف، احنا عارفين ان هي بتختلف من نوع الدقيق على حسب نوع الدقيق اللي انا مستخدماه. بدات بقى افرد العجينه بتاعتي، احاول بقدر الامكان افردها بسمك رفيع شويه. انا بقى ما كانش متوفر عندي قطعة السمبوسك. فبدأت بقى عندي كوباية الفتحة بتاعتها او المقاس بتاعها كان بالنسبة لي مناسب قوي، بدأت اشكل بيها. وبدأت الم العجينة. وعلى فكرة بنبدأ نلمها تاني وبنشكلها تاني، سهل قوي. وطبعا نقدر نحشيها اي حشوات متوفرة عندنا. انا حشيتها لحمة مفرومة، لكن طبعا نقدر نحشيها ميكس جبن بالزيتون، بتبقى حلوة جدا. بدأت بقى زي ما انتم شايفين السمك بتاعها ده كان حلو قوي، وهضغط عليها كده واقفلها سهل قوي وما بتفكش مني في الزيت خالص. وهبدأ بقى اعملها الشكل ده، بتدي شكل حلو قوي قوي للسمبوسه. وفي الوقت ده انتوا بقى يعني براحتكم، حابين ان انتوا تحطوها في الفريزر تفرزوها تبقى سهل عليكم في وقت رمضان ان انتوا تطلعوا على طول وتحمروا. تمام. عايزين طبعا تعملوها في نفس الوقت برضو مفيش مشكله. بدأت بقى اقفلها بالشكل ده وعملت الكميه بتاعتي كلها. وشكلها كان حلو قوي. عندي بقى النار متوسطه، في زيت غزير شويه. هبدأ بقى انزلها. اول ما تاخد لون هبدأ ارفعها على طول. عايزه اقول لكم ما شاء الله كانت حلوه قوي. وما بتاخدش وقت خالص، ولا في عمايلها ولا في تحضيرها ولا في اي حاجه خالص. كان لونها حلو قوي. انا كان بالنسبه لي اللون ده حلو قوي. عايزه اقول لكم احلى بكتير كمان ما هي طالعه في التصوير. طبعا بقى انتوا تقدروا تضاعفوا الكميه وتشيلوها في الفريزر، هتسهل عليكم ايام عزومات رمضان على السفره عامه، في اي وقت حابين تطلعوها. بتتقلي بكل سهوله وبتبقى حلوه جدا ومنجزه جدا، وطعمها بجد تستاهل ان انتوا تجربوها. وده بقى كان شكلها بعد ما خرجت، واخده لون حلو قوي وفي نفس الوقت مش شاربه زيت خالص، وكريسبي كده من بره وطعمها يجنن. مستنيه طبعا ان انتوا تجربوا الوصفه وتقولي رايكم فيها، وان شاء الله هتعجبكم. ما تنسوش طبعا الاشتراك في القناه، وان شاء الله نتقابل فيديوهات تانية كتير.